شو تسوي داخل المدينة انت؟ والله حملت من الشركة وطلعت. يا شو محمل انت؟ يا شائيه. شائيه؟ اي نعم. ما تعرف ممنوع؟ لا والله انا اول مرة اجي. وين اهلك؟ انت وين اهلك؟ فلوجه. ليش فلوجه داخل المدينة مو ممنوع؟ ماكو محافظة داخل المدينة بالنهار ما ممنوع، وكلها تدري. والله يا ابني ما اكدب ممنوع. لا لا بكل المحافظات ممنوع. هو الرجال بالسوق. انطيني الاجازة والسنويه تعرف زين. يلا انطيني اجازه سنوية بلا زحمة عليك يلا اخي. والله ما اعرف. ما يخالف، اعطيني اجازه سنوية بلا تعرف. انا اول مرة اجي اقول لك والله اول مرة. اعطيني اجازه سنوية بلا زحمة عليك. بالنسبة هاي الحالات المخالفات اللي عندنا يا اخوان، سيارات الحمل اللي جاي تتجول داخل مدينة كركوك اثناء النهار، يعني هو الشارع مزدحم وانت تجي تسويه اكثر ازدحام، يعني وعندهم علم كل السواق بدون استثناء، ماكو واحد يقول ما عندي علم. اكو محددين لهم وقت دخولهم داخل المدينة، فالالتزام هذا الوقت لا تعرض نفسك لمساءله قانونية او فرض غرامة، يعني انت على باب الله، ليش اغر مكاني 100,000 200,000 دينار؟